نعود إلى بصائر القرآن العظيم، وذلك ما سبق الوقوف عليه من قول الله عز وجل لبني إسرائيل: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. ما زلنا مع عهد الله جل وعلا، والوفاء بالعهد هذا أصل الأصول لعقيدة الإسلام كما أشرت إليه قبل. ولذلك فإن الله جل وعلا ذم الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. فهذا الشأن لا يكون لمؤمن ولا لمسلم اكتمل إسلامه حقا وصدقا أن يكون من الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. وذكرت قبل أن هذا العهد يبدأ بالعقيدة ويمتد إلى كل تفاصيل الشريعة وفروعها. وأول العهد في الإسلام شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام، التي هي قوام الدين وأساسه المتين. ومن هنا وجب على كل مؤمن أن يراجع نفسه في ذلك: أمحافظ لعهد الله جل وعلا أم هو من الناقضين؟ وقد وجب عليه بناء على ذلك أن يرعى هذا العهد. كل واحد فينا وكل واحد من المسلمين يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. هذا أول العهد وأساسه، العهد اللي بيننا وبين الله سبحانه وتعالى الاعتقاد أولا. وقلت راه كيمتد حتى الجميع أصول الأعمال الدينية والفروع ديالها، كما قال عليه الصلاة والسلام في الصلاة مما ذكرنا قبله: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. فاعتبر الصلاة عهدا. وكل أعمال الإسلام بنود للعهد الذي بين المسلمين وبين ربهم. إنما نبدأ أولا بعهد الاعتقاد الذي هو توحيد الله جل وعلا. وجب على المؤمن أن يراجع هذا العهد من حين لآخر ليتأكد أنه هو في نفسه ما يزال على العهد، وأنه على شهادته باقي على الشهادة دياله، والذين هم بشهادتهم قائمون، ما يزال يقوم بهذه الشهادة، سواء الشهادة بمعناها العقدي أو بأي معنى من معانيها القضائية، لكنها هنا نقف عند حد المعنى الاعتقادي أو العقدي لأنه أصل الأصول. كيف تراقب في نفسك العهد، عهد الله جل وعلا في هذه الشهادة؟ ما ميزانه؟ صحيح أن ميزانه هو المحرمات والواجبات، يعني الإنسان من اللي يشوف رأسه ولا يدخل في المحرمات ولا يترك الواجبات فهذا إذن بدأ ينقض العهد، فوجب عليه أن يراجع اعتقاده وإيمانه. وقلت وما زلت أقول: من يفرق بين العقيدة والشريعة في فهم التوحيد لا يفهم التوحيد ولا العقيدة ولا الشريعة. برهان الاعتقاد السليم عملك وخلقك صلاتك دينك. لكن واش المؤمن يبدأ يتسنى باش يراجع ويرد البال للعهد ديالو، يتسنى حتى يدير شي حرام من المحرمات أو حتى يترك واجب من الواجبات؟ إذا كان هذا مؤشرا، وهو مؤشر حقيقي على أن العهد انخرم، مؤشر حقيقي فعلا حينما يدخل الإنسان في الحرام أو حينما يتخلى عن الواجب، هذا دليل قاطع على أن العهد ديال العقيدة ديالو راه تز. لكن مصيبة إذا بقى الإنسان حتى يدخل في الحرام عاد انتبه بأنه راه العقيدة ديالو ما بقات شيء سليمة، أو حتى يدخل في ترك الواجب عاد انتبه. والله جل وعلا خاطب الصحابة بشيء أدق وأرفع في هذا المعنى، مراعاة العهد. لكن ليس أن يبقى الإنسان إلى درجة ترك الواجب، إلى دركة، فهي دركة وليست درجة، إلى دركة ترك الواجب وفعل الحرام. وإنما قال الله جل وعلا في صحابة رسول الله وفي من بعدهم من المؤمنين الصادقين الذين هم ماضون على نهجهم. قال جل وعلا: ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. رب العالمين نبهنا لواحد مؤشر آخر خفي دقيق كأدق ما تكون المعاني، وهو الخشية والخشوع لله الواحد القهار. الميان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله.
وما نزل من الحق. فحينما يضمر الخشوع وتضعف الخشية في قلب العبد، وجب أن يكون هذا المؤمن حساسا كميزان الذهب، مرة واحدة يشعر بأنه ماشي هو هذاك، فإن غفل عن هذا قطعا سينزل إلى دركة فعل الحرام. بعد المؤمن المرابط على قلبه يحرسه من مداخل إبليس، يحارب في جبهة الخطرات. ابن القيم رحمة الله عليه عنده واحد تقسيم عجيب، يقول لك الذنب كيفاش كيبدأ، كيف يتولد الذنب وكيفاش كيتكون. ما عمر ما كيجي الذنب للإنسان يعني ما به ما عليه، خطرة واحدة ها هو دخل في الزنا أو شرب الخمر، كلا، بل قبل الفعل مراحل تأتيه، وأول هذه المراحل الخطرة، خواطر الشيطانية. وهذه الخواطر لا طاقة للإنسان بدفعها ابتداء، وإنما يدافعها. يعني المعنى ديال الكلام يعني ما عندكش القدرة باش الخواطر ما تجيكش كاع في خطرة ديال إبليس، ما تقدرش، ما يمكنلكش. فهذه يلقيها إبليس في نفسك وفي نفس كل إنسان، لكن عندك القدرة من بعد ما كتجي عندك القدرة باش تدفعها وما تديرهاش. والخطرات هي كتكون جالس حتى ما كتشعر تجيك فكرة للبال، يعني كيجيك معنى شيطاني، فإن استعذت بالله ومقدت ذلك المعنى انطرد تمشي بحاله. وإن استمريته وجعلت تتأمله، تجيك واحد الصورة معينة للبال ديال شي حرام من المحرمات كالزنا أو شرب الخمر أو أكل أموال الناس بالباطل أو أي شيء، وتبدأ تتأمل فيها وتبدأ تستحليها، رغم أنك لم تفعلها بعد، ما راكش درتها، ولكن كتبدأ تتمتع بها في الخيال. تتحول الخطرة آنئذ إلى فكرة، والفكرة درجة أخطر من الخطرة. فإذا هذه الفكرة أنبتت أغصانها وضربت جذورها في قلبك، فمعنى ذلك أنها تحولت إلى خطة كاملة لفعل الحرام. مازال ما نفذنا والو، نعوذ بالله من تنفيذ الحرام ومن التفكير في الحرام ومن خطرات الحرام. فلما كتبلور الفكرة كتولي خطة، هذا هو اللي يسميوه سبق الإصرار والترصد، فكرة ناضجة كاملة لا تحتاج آنئذ إلا إلى تنفيذ. بعد ذلك يكون القلب قد علق بها وعلقت به، صعيب عليك تقلع الفكرة آنئذ، لأنها بحال كتنبت، بحال الشجرة الخبيثة اللي تنبت الجم يزول هذيك الساعة من البال. صحيح اللي ربي تعالى نصره راه كيدفع هذه الفكرة وهي تدفعه، هو يدفعه حتى ينصر الله تعالى فينتصر. ولكن إذا استحلى هذه الفكرة أيضا قطعا تتحول إلى فعل ويكون آنئذ الحرام. فلذلك ما بين فعل الحرام، الإنجاز ديال الحرام والبداية ديالو مراحل طويلة تقع في النفس البشرية. رب العالمين نبهنا لنقض العهد ماشي في فعل الحرام، قبل نبهك ليه في الخطرة، لأن الخطرة حينما تنزل قلبك إن كان غافلا استحلاها، فضعف عن الواجب من صلاة في ميقاتها وبمسجدها وجماعتها أو زكاة أو أي شيء من أعمال البر الواجبة، أو انقاد للشيطان إلى مسالك الحرام. لا يمكن للقلب أن يستمري الخطرات إن كان متصلا بالله خاشعا لجماله وجلاله عز وجل. فأعطاك المضادات الحيوية القوية لخطرات إبليس، أن تكون على ديمة وعلى عهد وثيق بالله جل وعلا خاشعا له. الميان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. مصيبة بني إسرائيل، وقد كنا في قوله عز وجل يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، أنهم فارقوا كتاب ربهم وطال بينهم وبينه الأمد، ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبلكم فطال عليهم الأمد الزمن فقست قلوبهم. طول الأمد وطول العهد بينك وبين كتاب الله يورث القسوة، لأن القلب لا يكون ذاكرا آنئذ. وما الذكر؟ ذكر الله جل وعلا توحيدا وتجريدا
توحيدا له كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وتجريدا له من كل النواقص، أي التنزيه. هذا المعنى العظيم الذي يبثه الله جل وعلا في القرآن في كل سورة. لا تخلو سورة من سور القرآن على الإطلاق، وأحصِ إن شئت، لا تخلو سورة من سور القرآن من معنى توحيد الله جل وعلا بهذه المعاني الوجدانية القلبية التي فيها تجريد الإقبال على الله جل وعلا وإدامة السير إليه سبحانه. العهد الذي يرعاه المؤمن في شهادته يقوم أساسا برعاية الخشوع في القلب، لأنه قلب حي. فإذا انتبهت لهذا المعنى ديال الخشوع تكون قد آمنت أن يطرق إبليس منازل الدار وبيوتاتها من الداخل. ما كتوليش المعركة عندك في البيت ولا في وسط الدار ولا في سطوان أو السقيفة ديال الدار ولا حتى في باب الدار، كتكون عندك المعركة مع إبليس بعيد لهيه برا شي الخطرات. ولذلك تأمن، عندك أمن محصن من الداخل، لأن الداخل مليء ماشي خارب، مليء بالخشوع. الخشوع هو خوف ممزوج بالمحبة، هذا معنى الخشوع، لأن الخوف عنده معنى دياله وحده، فهو الخوف لا يكون إلا من عذاب الله، نعوذ بالله من عذابه. أما الخشوع ففيه الخوف من عذاب الله، وفيه خوف آخر لا يسمى خوفا، وهو الخوف من الحرمان من نعم الله وجنته ورضوانه. ماشي بنادم كيكون غير خايف من النار، خايف من النار وخايف أيضا تضيع له المنزلة دياله في الجنة. فهذا المعنى اجتمع فيه الخوف والرجاء كما يعبرون. فالقلب الخاشع خاشع لا يكون إلا عارفا بالله حقا، لأنه يعرف ما عند الله جل وعلا من خيرات، ويعرف ما عنده من سطوات، ولذلك يمتزج هذان في قلب العبد فيكون خاشعا. فيه إجلال، خشوع فيه إجلال، يعني كيخضع القلب لله، كأن القلب ساجد سجود إجلال وتعظيم لله، لأنه كذلك ينبغي للرب العظيم أن يجل وأن تخضع له القلوب عرفانا واعترافا بعظمة سلطانه وبسعة ملكوته وأيضا بجبروته، عرفانا أيضا واعترافا بجبروته وقهره فوق عباده. كل هذا يجعل هذا القلب يقظا فيق، معمر ما يكون غافل بإذن الله. فإذا حصل هذا كان القلب شديد الإحساس، كيكون حساس كما قلنا بحال الميزان ديال الدم، يعني شعرة واحدة تنقص من الميزان ديال الإيمان ديالو كيحس بها. مازال بعيد على قضية يعني تفكير في الحرام أو تفكير في ترك الواجبات، بعيد هو من هذا الشيء، هو باقي يعني مخزون. الخشوع في قلبه لما كيتمس كيحس به، ولما كيتزاد كيحس به. هذا الذي طلبه الله من العباد، لأنه يطلب الأحسن ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وهكذا الرب جل وعلا يغار على عبده الصالح المؤمن. رب العالمين كتجيه الغيرة على العبد ديالو الصالح، كتجيه الغيرة أنه ما يبغيش إبليس يمسلو ويقنعوا باش يمشي يدير الحرام، ولذلك كيحصنوا الله تعالى، كيحصن العبد ديالو، يحصنه بهذه المعاني حتى لا يقترب منه الشيطان، فإن اقترب ولا خاسئا مدحورا. ولذلك ثبت في الحديث الصحيح إن الله يغار وإن المؤمن يغار، وغيرة الله يهدي أن يأتي المؤمن ما حرم الله عليه. فلأنه جل وعلا يغار على عبده من أن يأتي ما حرم الله عليه، فهو يعني لا ينهاه عن الحرام فقط وقد نهاه قطعا، وإنما يحصنه ضد الحرام، كينهاه ويعطيه الوسائل باش الحرام ما يفكرش فيه، لا يفكر فيه، فحتى لا يفكر فيه يجعل له ما يقيه من الخطرات باش ما توصلش للفكرات، من الخطرات من الهيه من برا خارج بيت النفس. يحارب المؤمن ويرابط على إيمانه من أن يلثمه الشيطان أو أن يخرمه. فانبهنا جل وعلا إلى قصة بني إسرائيل الذين نقضوا العهد، الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، يتصور فيهم أنئذ كل فساد وكل تخريب ما داموا قد قطعوا ونقضوا عهد الله من بعد ميثاقه.
ولذلك كان هذا النداء التذكيري في قصة بني إسرائيل التي وردت أولا في سورة البقرة، وهي هذا النداء: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون. عهد هذه الأمة يبدأ بعقيدتها، بشهادتها. أنت من اللي كتشهد بأن لا إله إلا الله فإنك تقر بمعنى عظيم في الدين. وسبق قول نعيده للبيان أن الكلمة ديال الإله عند العرب، وإنما نزل القرآن بلغة العرب، كتعني الشيء المحبوب، واحد المحبة عالية رفيعة لا تنافس بأي محبة. لأنهم ما كيقولوا آله يا إله أي أحب واشتاق وتعلق، وعندها استعمالات عجيبة في العربية، كتقلب بين الألف الهمزة والواو، وكل هذه التقلبات ديالها ما كتخرجش على هذا المعنى. ولذلك المرأة يقال لها امرأة ولوه أو أصيبت بوله أو تولهت إذا أحبت حتى جنت، أو حزنت حتى جنت. وله، هذا وله، والواو والهمزة ولد العم في العربية، كيتبادلوا الأدوار بيناتهم. ولذلك تقول العرب: أله الإنسان يأله أحب أو اشتاق. وهذه من ذيك كانوا يستعملوا واحد المثال، يقولون: أله الفصيل. الفصيل هو ولد الناقة اللي تفطم، وفصاله في عامين، يعني الفطيم ديالو لما كيفطموا ولد الناقة الصغير كيسميوه فصيل، تفصل على امه ما بقيش يعاود يرضع. فكانوا يحبسونه في الخيمة في البداية ديال كيدربوه على الفطيم، ويرسلون الناقة مع البعران جمع بعير إلى المرعى تمشي ترعى. فحينما يمر وقت يشعر فيه هذا الفصيل الجمل الصغير بالرغبة في الرضاع، لأن عاد فطموه مازال كيتوحش الرضاع، ولا يجد أمه ينوح ويبكي شوقا إلى أمه. واللي كيعرف الجمال كيعرف الأصوات ديالها لما كتحن أو كتفزع، يعني أصوات حزينة عجيبة. فيرسل صوتا أشبه ما يكون بالبكاء. ديك الساعة العرب كيقولوا: أله الفصيل، يعني توحش أمه واشتاق للرضاعة. أله يأله ألها أو ولها أيضا، يعني اشتاق وحزن. فأمه في العربية دابا هي إلهه، أي هذاك اللي تعلق به قلبه لواحد الدرجة ديال تعبد بالمعنى اللغوي. ولذلك الإله بهذا المعنى كيتعدد كثير. فكانت هناك آلهة في الباطل تتعلق بها القلوب باطلا، وكان هوى الإنسان إلها. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه، يعني ارتبط بهواه وتعلق به، ما تقدر شيء تزعزعه منه. فذلك هو الضلال البعيد فعلا. المؤمن الحق إنما إلهه الله رب العالمين، هو الذي تألهه القلوب. هكذا يقول شراح العقيدة: هو الذي تألهه القلوب، أي تشتاق إليه وتتعلق به رغبا ورهبا. الرغبة إنما هي فيه، والرهبة إنما هي منه، ولا رغبة من دونه وبعده، ولا رهبة من دونه وبعده سبحانه وتعالى. فإذا قلت لا إله إلا الله تشهد الله والمسلمين على قلبك، هالمشكلة على قلبك، وما يدور في وجدانك على أنك لا تتعلق حق التعلق إلا بالله رغبة ورهبة. فما بقتش لا إله إلا الله غير كلمة، ولت إحساس عندك الداخل. ولذلك كان الله جل وعلا يربي أصحاب رسول الله ومعهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذه المعاني، وقال لهم: الميان للذين آمنوا أن تخشع. هذه لا إله إلا الله، هذه العقيدة تورث صاحبها الصادق فيها، لأن ليس كل مدع شيئا بصادق فيه. تورثه الخشوع والخشية. وحنا قلنا الخشوع اجتماع المحبة والخوف، الرغب والرهب، اجتماع المحبة والخوف في قلب العبد. فإذا اجتمعت المحبة والخوف في قلب العبد في الله وحده كان على العهد، هذا على العهد. ولذلك مراقبة العهد وتحصينه وحمايته إنما هي بمراقبة هذه المعاني وتنميتها وتزكيتها في النفس.
خصك تبدا تسقيها ديما. في العقيدة إلا ما كتشربش كتموت، والله إنها لتموت فعلا إلا ما كتشربهاش بذكر الله جل وعلا. الميان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق وهو القرآن، ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد، نساوا الكتاب ديالهم، حرفوه ولم يعد بإمكانهم أن يقرؤوه ولا أن يتدبروه ولا أن يذكروا الله به. والله سبحانه وتعالى منن على هذه الأمة وفضلا منه ونعمة ضمن هو سبحانه حفظ هذا الكتاب القرآن. عجيب حقيقة، حفظ الكتب السابقة، التوراة والإنجيل والزبور وصحف إبراهيم وغيرها، أوكله الله إلى أهلها، كل واحد قال لهم هالكتاب ديالكم قبله، إلا هذه الأمة فضمن لها من عنده سبحانه وتعالى حفظ كتابها. شيء عجيب جدا. فهذا الكتاب مضمون الحفظ، أنت هل حفظت قلبك؟ هذا الذي ستسأل عنه. وما حفظ قلبك إلا بالتزود من كتاب الله جل وعلا الذي هو بين يديك، محفوظ في اللوح المحفوظ، ما ترفد له هم، رب العالمين دير شغله فيه سبحانه وتعالى. لكن أن يكون الكتاب بين يديك وتهجره هجرانا فتلك مصيبة بني إسرائيل. فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم، غادي يبدا ينقص الخشوع وتنقص الخشية شيئا فشيئا، حتى إذا كان درجة الخشوع 0 فذلك هو معنى فقست قلوبهم، وهو النتيجة لترك الكتاب وعنه ينتج وكثير منهم فاسقون. هذه نتيجة لتلك. فلا فسق إلا بقسوة، ولا قسوة إلا بفقدان الخشوع، ولا فقدان للخشوع إلا بالانقطاع عن ذكر الله وما نزل من الحق. الانقطاع عن ذكر الله جل وعلا، والانقطاع عن تدبر ما نزل من القرآن العظيم وما بينه النبي عليه الصلاة والسلام من مسلك السير إلى الله على هدى وعلى بصيرة. العهد حقيقة يجب أن نعيد النظر فيه من خلال النظر في قلوبنا. كل واحد حقيقة لما كان النبي عليه الصلاة والسلام كانوا الصحابة يجددوا معه العهد، وورد في أحاديث صحاح في البخاري وغيره أنه أخذ البيعة مرات من كثير من الصحابة، يأخذ منه البيعة الأولى ديال الإسلام، ويأخذ منه بيعة ثانية على الجهاد، ويأخذ منه بيعة مرة أخرى على النصح لكل مسلم، بيعات عهود. فكل هذه العهود اللي كتخذ من بعد تجدد العهد الأول اللي هو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. هذا رسول الله ما يزال بين أظهرنا في سنته الثابتة الصحيحة، وهذا رب العالمين يدبر أمره جل وعلا، وما يزال كتابه سبحانه وتعالى متلوا مقروءا ميسرا للذكر فهل من مدكر، ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كل شيء ما يزال حيا ينبض بالحياة يمد المؤمنين ببركات الصالحات ويمدهم بتجديد العهود إن قصدوا بصدق أن يجددوا هذه العهود. حقيقة كل واحد خصو يراجع نفسه، أنا مسلم، باش كونك أنت مسلم هذا عهد، هذا التزام مع الله تعالى، لأنه إحنا المسلمين كنبتوا مسلمين بالفطرة وبالبيئة. بالفطرة كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهوداني أو ينصراني أو يمجساني، ثم بالبيئة لأن البيئة ديالنا مسلمين والوالدين مسلمين والدنيا ديال المجال اللي كنعيشوا فيه مسلمين كنكبروا مسلمين. ولكن خاص حقيقة اللي يبغى يوقف على المعاني ويحقق قوة الانطلاق إلى الله جل وعلا توبة نصوحة، خصو يرجع لنفسه ويقوم هو بشهادة، يعني ماشي معناته أنه غادي يشهد عاد دابا غادي يدخل الإسلام، لا ليس هذا المعنى، ولكن خصو يوعى ويستوعب مزيان معنى كونه مسلم. راه غادي يكتشف واحد الحقيقة كأنه يسلم لأول مرة، سبحان الله العظيم، وكيتجدد العهد، وهو تجديد العهد، وتجديد العهد وتجديد الإيمان مطلوب في الشريعة. كيتجدد العهد في الدم ديالو، العهد مع الله سبحانه وتعالى، وبذلك يأمن خطرات إبليس. ماشي راه ما تجيش برا، غادي تجي ولكن ما كتقضي والو، يكون محصن بحال هذاك الطفل اللي كيديروا له هذيك التلقيح، منقح
وآنئذ يعرف مسلكه إلى الله سبحانه وتعالى، وقد شهد أن لا إله إلا الله، أي ما ينبغي لقلبه أن يتعلق بأحد سواه. ديك الساعة كتبدأ تبان لك نفسك فين راك، ها الشهادة ها هي، ولكن أنت موقع ديالك من الشهادة أين غادي تبان لك الأمور، ستتضح لك وتنكشف لك حقيقة نفسك، وكتبان لك الخدمة. أول حاجة كتبان الخدمة. أنا كنقول واحد الكلام راه لهيه وأنا هنا خصني نتقد مع كلامي، يتضح لك آنئذ أن بينك وبين كلامك مسيرة طويلة من العمل، وأن زاد هذا العمل كتاب الله جل وعلا وما نزل من الحق الذي هو الزاد لكل مسلم راغب في أن يصل إلى رضا الرحمن. آنئذ وقد علم أن مناط العمل هذه الشهادة التي شهدها وأقرها، شهادة لا إله إلا الله. من اللي كيعرف هذه الحقيقة ويذوقها كيتقدوا الناس بين عينيه. كيف كيتقدوا الناس بين عينيه؟ كيبلوا كل شيء الناس بحال في المشكلة. وهذا شيء مهم جدا، باش كنقولوا الشريعة والتوحيد جوهر واحد. إذا ظهر لك أن فلانا أو علانا شي واحد له فضل بدالك وظهر لك هذا الشيء، فلا فضل له إلا لأنه شهد كما شهدت أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لكنه عمل ما لم تعمل فوصل إلى ما لم تصل، ولا حل لك إطلاقا إلا أن تصل إلى ما وصل أو تجاوزه بعملك. هذه حقيقة التوحيد. لأنه المشكلة ديال الشرك الظاهر الخفي منين كتجي؟ أن الإنسان يريد أن يختصر الطريق في غير المشروع. هذاك الاعتقاد في الأولياء ما لم يجعله الله فيهم من الشفاعة ومن الوساطات، كل ذلك حيلة شيطانية. واحد مفلس مفضي وبغي يوصل للرضا عن طريق فلان، لا يمكن أبدا. إنما تصل إلى هذا الرضا عن طريقك أنت، عن عملك، بواسطة عملك. ولكل درجات مما عملوا كيف شي حاجة أخرى مما عملوا، يعني كل واحد كيولي ضرب على رأسه. هذه الشريعة وهذا التوحيد. فتبين فعلا أن التوحيد تصرف في الشريعة معاني ديالو كلها في الشريعة، شيء عجيب جدا، حيث يشعر المؤمن أيضا أن عليه أن يسابق وأن يسارع. حال واحد العلامة قدام نراها، خص كل شيء الناس يوصلوا لها، واللي ما وصلش لها لا نجاة له. كتشوف بنادم كل شيء يسبق، كل شيء يجري، اش باقي تشوف؟ إذن ما عليك إلا أن تسابق وتسارع أنت أيضا، أنت تقفض وتجري لتصل. فيصل العبد إذن إلى الله جل وعلا بعمله، ماشي معنته أنه هذا راه كينقض المعنى ديال لا أحد يدخل الجنة بعمله، كلا، هذاك شكل وهذا شكل. فمقصود حديث لا أحد يدخل الجنة بعمله قيل ولا أنت يا رسول الله، قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. مقصود الحديث أن عمل الإنسان لا يكمل، ما عمر عمل بنادم ما يكمل. وإلا رب العالمين بغى يحاسب الإنسان على الجنة، يعني غادي نعطيك الجنة بشرط تدير ما ينجحش، كما في الحديث الصحيح من نوقش الحساب عذب. اللي حسبه ربي واخا يكون نبي، ولو كان نبيا مرسلا، إذا حاسبه الله حق الحساب بالنقطة والفاصلة عذبه. ولكن الله جل وعلا يمن على عباده، وإنما الحساب الذي ذكر هو عرض، تعرض الأعمال على الله جل وعلا، فيحاسب الناس على قدر ضعفهم ونقصهم، فيقبل ممن شاء جل وعلا أن يقبل منه، ويرد من اقتضت إرادته سبحانه وتعالى أن يرده لحكمة هو يعلمها. ولذلك العمل ديالك الضعيف به توصل عليه تعول، لكن ما تعتقدش باللي راك بالعمل ديالك تستحق الجنة، لا ما تستحقش. وإنما كيستحق الجنة، الله يجعلنا من أهلها، كيستحقها من استحقها برضا الله وليس بعمله. هذا المعنى ديال هذا الحديث وديال هذا الحديث، وكيركبوا بجوج مقادين. فالعمل شرط، ولكن كمال العمل مستحيل، فلذلك لا يدخل أحد الجنة بعمله. إنما الله جل وعلا يقبل من عبده إذا خلصت نيته وصفت سريرته، يقبل منه ذلك القليل، رغم أنه لا يبلغه
وزادي قليل ما أراه مبلغي، كما قال الزاهد القديم: أللزاد أبكي أم لطول مسافتي. حقيقة فعلا، الذي أدرك حقيقة وشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وذاق طعمها ما يلقاش الراحة مع الحرام، والله ما يلقاه، وما يلقاش الراحة في الغياب عن باب الله، باب الواجبات والأعمال الصالحات. ما حد شارب بعيد أو ضايع هو يشعر بالقلق والضيق، لا يجد راحته إلا حيث أمره الله جل وعلا. هذا اللي تذوق فعلا هذا المعنى العجيب ديال العهد الذي أمر الله المؤمنين والمسلمين أن يحفظوه وأن لا ينقضوه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ودوما يتجدد اللقاء بمشيئة الله تعالى، مع تحيات أبو هاجر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركاته بركاته بركاته.